السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ اش اخباركم؟ اليوم نشارك معكم الكسكسو ديال البلبوله ديال الشعير. عندي هنا نديرو الكرداس، عندي هاد المجبنه ممرها باللحم والكرداس وشوية القديد. غادي نديرهم شوية يتسلقوا على ديك الملحة، وغادي نديرهم شوية الكوكوط واحد نص ساعة، لان عارفين الكرداس كيشد طياب. زليفه ديال الحمص كانت عندي هنا في الفريكو، وهنا واحد جوج بصلات مقطعين مربعين. الزيت ندير نص كاس ديال الزيت لان الكرداس والقديد كيكون ميدم. العطريه عندي البزار، سكينجبير، خرقوم بلدي، واحد شوية ديال الزعفران الملون. الملح ما غاديش نديرها لان الكرداس راه مالح. كيف قلت لكم غادي نغلي هذا واحد شوية، نحيد منه الملحة كيتغلى كتنقص منه الملح، وغادي ندير في الكوكوط واحد نص ساعة كما قلت لكم، وعاد نزيد عليه الخضرة ديالنا. بعد ما غليت الكرداس ديالي حيت منه الزوائد ديال الماء، درت زليفه الحمص وبصله وداك النص كاس ديال الزيت، ما كثرش الزيت، والعطريه، وغندير هاد الملون. غندير واحد جوج كيسان ديال الماء طايب، وغادي نسد الكوكوط كما قلت لكم واحد نص ساعة بما نقاد الخضرة والبلبوله باش يطيب ليا الكرداس، حيت في البرمة ما غاديش يطيب دغيا. بعد ما غلى ليا الكرداس مع حمص وبصله، ما غاديش نضيفها حتى نبغي ندير الخضرة باش كتجي المرقه خاثره. دابا نسد عليها كما قلت واحد نص ساعة، وغادي نفزق البلبوله ديالي. كل واحد كيفاش كيفزق البلبوله. عندي هنا كيلو ديال البلبوله، كل بلبوله ديالها تكون بيضة وبلبوله كحلة. هادي كنفزق عليها الماء، كنفزق عليها الماء هكا كنغسلها انا كيف من داك الطحين ديالها، كنغسلها شي ثلاث مرات ونخليها فوق واحد الصفايه. بعد ما غسلتها ثلاث مرات درتها هنا كتصفى مزيان الماء. غندير لها واحد الرشه خفيفة ديال الزيت، نديرها في الفرن. البلبوله كندير ليها 4 ديال الفرات حتى 5 باش كطيب مزيان، ماشي بحال السميده 3 المرات. هي كتفور مزيان، كطيب مزيان. بعد ما دازت نص ساعة كنشوفو الكرز ديالي دخل مع الطياب. دابا غادي نردو في البرمة وغادي نزيد عليه الخضرة اللي درت، وندير البلبوله ديالي فور الفوره الاولى. بعد ما نشفت ليا البلبوله بسبستها بشوية ديال الزيت مائدة زيت الرومية، نديرها شوية تشرب داك الزيت، ونديرها تفور كما قلت لكم الفوره الاولى. الفوره الاولى غنديرها خيزو والفوسه كاملة، اللفت الصفر، اللفت الابيض، واللفت المحفور وليشو، والخضره. القرعة والقرعه كنخليها حتى الفوره من بعد الاخرى. فاش كنديروا البلبوله في الكسكاس كنخليو ديما ديك الوسط خاوي باش دغيا كطلع لنا الفوره، ما كنسدوش الكسكاس كامل بالكسكسو ولا بالبلبوله باش كطلع الفوره دغيا. بعد ما درت جوج فورات وهذه الثالثة غادي ندير دابا. انا نزيد القرعة والقرعه ونحط النجاله وفلفله حارة ولا بد منها. بقات ليا هاد الفوره هي الثالثة اللي غادي ندير، والرابعة والاخرى كندهنها بشوية الزيت البلدية، ولكن بحكم انني دايرة القديد ما غاديش ندير الزيت البلدية ما كيتواتاش معاه، غندير زيت المائدة. وهذه هي الفوره الاخرى اللي غادي ندير بعد ما درت شوية ديال الملح دابا، وغندير واحد شوية ديال الزيت، قلت لكم غير زيت المائدة حيت كندير زيت البلدية، ولكن ما قلت لكم ما غاديش تواتى ليا مع القديد والكرداس. دابا درت الزيت والملحه ونخلي واحد شوية وردو يفور. الفوره الاخرى ديال التسقيه. وهذه البريمه ديالنا اللي غادي تكون فلفله، وغادي شوية العطريه من فوق الخضرة باش كتجي بنينه. بعد ما فارت ليا البلبوله انا كنسكي دابا، بقاو معايا تشوفوا نهاية هاد القصعه. وهذه هي القصعه ديالنا بعد ما سكيناها. شكرا على المتابعة، وصفه اخرى.